اللعاب ليس مجرد ماء في الفم، إنه خط الدفاع الأول عن أسنانك. وعندما تستيقظ ليلاً ولسانك ملتصق بفمك أو حلقك جاف كأنك لم تشرب منذ يوم كامل، فقد لا تكون المشكلة عطشاً عابراً كما تظن، لأن الفم الجاف في الليل قد يكون أول إشارة إلى دواء يؤثر في جسمك، أو تنفس غير طبيعي أثناء النوم، أو ارتفاع في السكر، بينما تبدأ أسنانك في دفع الثمن بصمت. والأغرب أن كثيرين يلاحظون العلامة ثم يتركون السبب الحقيقي يعمل كل ليلة. في هذا الفيديو سنفهم لماذا يجف الفم تحديداً أثناء النوم، ولماذا قد يتحول الأمر من إزعاج بسيط إلى تسوس متكرر، رائحة فم، التهابات، واضطراب في النوم. وسنصل بالتدريج إلى خطوات بسيطة وآمنة قد تحمي فمك. لكن الأهم من الخطوات هو أن تعرف أي نوع من الجفاف لديك، ومتى يصبح الأمر بحاجة إلى طبيب. شاهد الفيديو إلى النهاية، لأن العلامة التي سأذكرها لاحقاً قد تغير تماماً طريقة تعاملك مع جفاف الفم. العلامة التي يستخف بها الناس. تخيل أن تستيقظ في منتصف الليل، تمد يدك إلى كوب الماء بجوار السرير، تشرب بضع رشفات ثم تعود للنوم. بعد ساعة يتكرر الأمر نفسه، وفي الصباح تستيقظ مع طعم غريب في الفم، رائحة لم تكن معتادا عليها، أو إحساس بأن اللسان خشن والشفاه متشققة قليلاً. ربما تقول لنفسك: الجو جاف، أو تناولت طعاماً مالحاً، أو لم أشرب ماء كافياً. وقد يكون ذلك صحيحاً أحياناً، لكن عندما يتكرر الجفاف ليلة بعد ليلة، فالسؤال لم يعد كيف أبلل فمي، بل أصبح: لماذا فقد فمي حمايته الطبيعية في أكثر ساعات اليوم هدوءاً؟ إن شعرت أن هذه العلامات تشبه ما يحدث لك أو لشخص قريب منك، اضغط الإعجاب الآن، لأن هذه المعلومة قد تكون بداية الانتباه لمشكلة كان من السهل تجنبها. سأحكي لك قصة مريض لنفهم الفكرة. محمود رجل في 58 من عمره، لديه ارتفاع في ضغط الدم، ويتناول دواء للحساسية أحياناً، كما أن مستوى السكر لديه كان على الحدود منذ فترة. بدأت المشكلة بشيء صغير: زجاجة ماء يضعها بجوار السرير، ثم أصبح يستيقظ مرتين أو ثلاثاً ليشرب. وبعد أشهر بدأ يشعر بحرقة في الفم، ووجد طبيب الأسنان لديه عدة بدايات لتسوس لم تكن موجودة في زيارته السابقة. كان مستغرباً جداً. قال: أنا أنظف أسناني، فكيف ظهر هذا كله؟ وهنا سأله الطبيب سؤالاً لم يتوقعه: هل تستيقظ وفمك جاف؟ لأول مرة فهم محمود أن المشكلة لم تكن في الماء الذي يشربه بعد الاستيقاظ، بل فيما يحدث داخل فمه طوال ساعات النوم. كم شخصاً حولك يمر بهذه القصة نفسها ولا يعرف أن جفاف الفم قد يكون جزءاً من المشكلة؟ شارك هذا الفيديو مع شخص يستيقظ ليلاً بحثاً عن الماء، أو يشكو من رائحة الفم والتسوس المتكرر، فقد يحتاج إلى سماع هذه المعلومة أكثر مما يتوقع. السر الصغير داخل الفم. في النهار لا نشعر عادة بقيمة اللعاب، نتحدث، نمضغ، نشرب، ونبترع بصورة طبيعية. لكن اللعاب يؤدي وظائف دقيقة جداً. هو يرطب الأغشية داخل الفم، ويساعدك على الكلام والبلع والتذوق، وهو أيضاً يغسل بقايا الطعام، ويخفف الأحماض التي تنتجها البكتيريا، ويحمل معادن مثل الكالسيوم والفوسفات تساعد على إبقاء الأسنان أكثر مقاومة للتسوس. بمعنى آخر، اللعاب ليس مجرد راحة، إنه نظام تنظيف وحماية يعمل دون أن تنتبه إليه. أثناء النوم ينخفض إفراز اللعاب طبيعياً، وهذه ليست مشكلة عند الشخص السليم عادة. لكن إذا أضيف إلى ذلك التنفس من الفم، أو دواء يسبب الجفاف، أو ارتفاع السكر، أو مرض يؤثر في الغدد اللعابية، يصبح الليل فترة طويلة تترك فيها الأسنان والأنسجة بلا حماية كافية.
هنا يبدأ التحول الهادئ من مجرد جفاف عند الاستيقاظ إلى بيئة أكثر قابلية للتسوس والالتهاب والفطريات ورائحة الفم. لماذا يظهر الجفاف ليلاً بالذات؟ هناك سبب بسيط يراه كثيرون ولا يربطونه بالمشكلة: النوم والفم مفتوح. قد يحدث ذلك بسبب انسداد الأنف، الحساسية، احتقان مزمن أو الشخير. وحين يمر الهواء باستمرار عبر الفم طوال ساعات النوم، يتبخر الترطيب بسرعة، تماماً كما تجف البشرة عند تعرضها لتيار هواء مستمر. لكن هناك احتمال يحتاج إلى انتباه أكبر. إذا كان جفاف الفم يأتي مع شخير مرتفع أو توقف ملحوظ في التنفس يلاحظه من ينام بجانبك، أو اختناق مفاجئ ليلاً، أو صداع صباحي ونعاس شديد خلال النهار، فقد يكون الجفاف جزءاً من اضطراب التنفس أثناء النوم، مثل انقطاع النفس الانسدادي النومي. جفاف الفم وحده لا يثبت وجود هذا الاضطراب، لكنه عندما يأتي مع تلك العلامات لا ينبغي تجاهله. هل لاحظت من قبل أنك لا تستيقظ فقط عطشاناً، بل تستيقظ وكأن نومك لم يمنحك الراحة أصلاً؟ السبب الثاني شائع جداً، خصوصاً لدى كبار السن ومن يستخدمون أكثر من دواء. بعض أدوية الحساسية وأدوية الاحتقان وبعض أدوية الضغط ومضادات الاكتئاب ومدرات البول وبعض أدوية الألم والمثانة قد تجعل الفم أكثر جفافاً. ليس معنى ذلك أن الدواء سيء أو يجب إيقافه. على العكس، إيقاف الدواء دون طبيب قد يكون أخطر بكثير من الجفاف نفسه. لكن المشكلة أن المريض قد يتناول الدواء منذ أشهر، ثم يظن أن جفاف فمه مجرد علامة تقدم في العمر. وهنا توجد حقيقة مهمة: جفاف الفم ليس جزءاً طبيعياً لا مفر منه من الشيخوخة. قد يزداد مع العمر لأن الأمراض والأدوية تزداد، لكن يجب البحث عن السبب لا الاستسلام له. في حالة محمود، لم يكن هناك سبب واحد فقط. كان هناك دواء يزيد الجفاف، وتنفس من الفم أثناء النوم، وسكر يحتاج إلى متابعة أفضل. وهكذا تتجمع عوامل صغيرة، ثم تظهر المشكلة كبيرة على الأسنان والنوم والحياة اليومية. هناك أشخاص يشعرون بالعطش وجفاف الفم بسبب ارتفاع مستوى السكر في الدم، خصوصاً إذا كان ذلك مصحوباً بكثرة التبول أو تعب غير معتاد، أو تشوش رؤية، أو بطء في التئام الجروح. وفي حالات أخرى، قد يأتي جفاف الفم مع جفاف واضح في العينين، أو صعوبة في بلع الأطعمة الجافة، أو ألم في المفاصل. هنا قد يحتاج الطبيب إلى استبعاد مرض مناعي مثل متلازمة شوغرين، حيث تتأثر الغدد المنتجة للدموع واللعاب. وهناك من تلقوا علاجاً إشعاعياً للرأس أو الرقبة، أو علاجات معينة للسرطان، فيكون الجفاف لديهم أكثر وضوحاً واستمراراً. المغزى ليس أن نخاف من كل ليلة جافة. المغزى أن الفم أحياناً يكشف لنا قصة أكبر من مجرد الحاجة إلى كوب ماء. كيف تعرف أن الجفاف بدأ يؤذي فمك؟ هناك علامات لا يجب انتظارها طويلاً: رائحة فم مستمرة رغم التنظيف، زيادة مفاجئة في التسوس أو حساسية الأسنان، لسان جاف أو محمر أو متشقق، حرقة داخل الفم، صعوبة في البلع أو الكلام لفترة طويلة، تقرحات متكررة أو طبقة بيضاء قد تشير إلى فطريات، الشعور بأن الطعام الجاف مثل الخبز أصبح يصعب تناوله دون ماء. واللافت أن بعض الأشخاص لا يشعرون بجفاف شديد، ومع ذلك يكون تدفق اللعاب لديهم منخفضاً. لذلك قد يلاحظ طبيب الأسنان العلامات قبل أن يدركها المريض. برأيك، كم تسوس ظن أصحابه أنه بسبب الحلويات فقط، بينما كان غياب اللعاب جزءاً أساسياً من القصة؟ الخطوة الأهم: لا تبدأ بالعلاج، ابدأ بالسؤال الصحيح. قبل أن تشتري أي بخاخ أو غسول للفم، حاول أن تعرف النمط. هل يظهر الجفاف فقط في الليل؟ هل تنام وفمك مفتوح؟ هل لديك احتقان في الأنف أو شخير؟
هل بدأت المشكلة بعد دواء جديد أو زيادة جرعته؟ هل تعاني من العطش الشديد أو كثرة التبول؟ هل لديك جفاف في العينين أيضاً؟ هل ظهرت تسوسات أو التهابات متكررة؟ يمكنك لمدة أسبوع أن تسجل باختصار وقت الجفاف، عدد مرات الاستيقاظ للماء، الأدوية التي تستخدمها، وجود شخير أو انسداد أنف، وأي أعراض أخرى. هذه الملاحظات البسيطة قد تجعل زيارة الطبيب أو طبيب الأسنان أكثر فائدة بكثير. لكن الآن نصل إلى ما يريد الجميع معرفته. ماذا يمكن أن تفعل الليلة؟ الحل الأول: حماية الليل. تبدأ قبل النوم. قبل النوم، نظف الأسنان بمعجون يحتوي على الفلورايد. هذه الخطوة تصبح أهم عندما يقل اللعاب، لأن الأسنان تفقد جزءاً من دفاعها الطبيعي. استخدم الخيط أو وسيلة تنظيف ما بين الأسنان يومياً، لأن بقايا الطعام مع فم جاف تمنح البكتيريا فرصة أطول. تجنب قبل النوم المشروبات السكرية، الحلوى، والعصائر الحمضية. وقد تبدو لك حبة حلوى أو قطعة ليمون حلاً سريعاً للجفاف، لكنها قد تزيد خطر التسوس أو تهيج الفم إذا استخدمت بهذه الطريقة، خصوصاً في الليل. وإذا كنت تستخدم غسول فم، فاختر نوعاً خالياً من الكحول، لأن الكحول قد يزيد الإحساس بالجفاف لدى بعض الأشخاص. هذه الخطوات لا تعالج السبب الجذري، لكنها تحمي الأسنان بينما تبحث عن السبب. الحل الثاني: الترطيب الذكي، وليس الإفراط العشوائي. احتفظ بالماء قرب السرير، وخذ رشفات صغيرة عند الحاجة. وفي النهار، اهتم بشرب كمية مناسبة من الماء، ما لم يكن طبيبك قد حدد لك كمية السوائل بسبب مرض في القلب أو الكلى أو حالة أخرى. يمكن كذلك استخدام جهاز ترطيب الهواء في الغرفة إذا كان الجو جافاً، خصوصاً في الشتاء أو مع التدفئة والتكييف. لكن انتبه، إذا كنت تستيقظ مراراً رغم الترطيب، فالماء هنا يخفف العرض فقط ولا يكشف السبب. كأنك تمسح الماء من الأرض كل ليلة دون أن تبحث عن مصدر التسرب. الحل الثالث: تحفيز اللعاب في الوقت المناسب. خلال النهار، يمكن لبعض الأشخاص استخدام علكة خالية من السكر، ويفضل أن تحتوي على الزيليتول أو حلوى خالية من السكر لتحفيز إفراز اللعاب، إذا كانت الغدد لا تزال قادرة على إفرازه. لكن لا تستخدم العلكة أثناء النوم، ولا تجعل الحلوى عادة ليلية داخل الفم، فهذا غير آمن، وقد يزيد خطر الاختناق أو مشكلات الأسنان بحسب المنتج. أما قبل النوم أو عند الاستيقاظ مع جفاف شديد، فقد تساعد مرطبات الفم أو بدائل اللعاب مثل الجل أو الرذاذ المخصص لجفاف الفم في إعطاء راحة مؤقتة. المهم أن نكون صادقين علمياً. هذه المنتجات قد تخفف الإحساس بالجفاف عند بعض الأشخاص، لكنها ليست علاجاً سحرياً لكل سبب. المراجعات العلمية وجدت أن الأدلة على تفوق منتج موضعي بعينه ما زالت محدودة، ولذلك يكون اختيار المنتج مبنياً أيضاً على الراحة الشخصية وتوجيه طبيب الأسنان. الحل الرابع: عالج السبب الذي يختبئ خلف الليل. إذا بدأ الجفاف بعد دواء معين، تحدث إلى الطبيب أو الصيدلي. قد يراجع توقيت الجرعة أو الدواء نفسه، أو يوصي ببديل أو مرطب للفم. لكن لا توقف دواء الضغط أو الاكتئاب أو الحساسية أو أي علاج مزمن من تلقاء نفسك. إذا كان لديك انسداد أنف مزمن أو حساسية أو تنفس من الفم، فقد تحتاج إلى تقييم السبب وعلاجه. وإذا صاحب الجفاف شخير شديد، توقف تنفس، اختناق أثناء النوم، أو نعاس نهاري واضح، فالتقييم الطبي للنوم مهم، لأن علاج اضطراب النوم قد يكون أهم كثيراً من مجرد ترطيب الفم. وهنا تحذير مهم: تنتشر نصائح تدعو إلى إغلاق الفم بشريط لاصق أثناء النوم. لا تجعل هذه التجربة حلاً عشوائياً، خصوصاً إذا كان لديك انسداد في الأنف أو شخير أو احتمال انقطاع النفس أثناء النوم.
المشكلة قد تكون في مجرى التنفس وليس في عادة بسيطة تحتاج إلى إغلاق الفم. متى يحتاج الأمر إلى علاج طبي مباشر؟ بعض حالات جفاف الفم تحتاج إلى أكثر من الرشفات والمرطبات. قد يصف الطبيب أدوية تساعد على تحفيز اللعاب في حالات محددة، مثل بعض المرضى المصابين بجفاف شديد أو بمتلازمة شوغرين أو بعد علاجات معينة. لكنها أدوية لها آثار جانبية مثل التعرق والغثيان وتأثيرات على التنفس أو القلب لدى بعض الأشخاص، ولذلك لا تستخدم دون وصفة وتقييم. وقد يوصي طبيب الأسنان بفلورايد بتركيز أعلى أو طلاء فلورايد دوري إذا أصبح خطر التسوس مرتفعاً. الهدف هنا ليس فقط أن تشعر برطوبة أكثر، بل أن نحمي الأسنان واللثة والأنسجة من الضرر الذي قد يظهر بعد شهور. ماذا قد يتغير عندما تفهم السبب وتلتزم بالخطة؟ تقل مرات الاستيقاظ ليلاً بحثاً عن الماء، ويصبح الكلام في الصباح أسهل، ويخف الشعور بالالتصاق أو الحرقة، وتقل رائحة الفم المزعجة، ويصبح تناول الطعام أكثر راحة. والأهم أن حماية الفم بالفلورايد والمتابعة السنية وعلاج السبب قد تقلل فرص التسوس والالتهابات. أما إذا كان الجفاف علامة على سكر غير مضبوط أو مشكلة في النوم أو أثر دوائي، فقد يقودك الانتباه المبكر إلى علاج مشكلة تؤثر في صحتك كلها، لا في الفم فقط. وهنا نعود إلى محمود. بعد مراجعة أدويته مع طبيبه وفحص مستوى السكر والانتباه إلى تنفسه أثناء النوم والالتزام بحماية الأسنان والترطيب المناسب، لم يعد يرى زجاجة الماء وكأنها العلاج الوحيد. فهو لم يكن يحتاج ماء أكثر فحسب، كان يحتاج أن يفهم لماذا كان فمه يطلب النجدة كل ليلة. التحذيرات المهمة: راجع طبيباً أو طبيب أسنان إذا استمر جفاف الفم لأسابيع أو كان شديداً أو صاحبه تسوس متكرر، تقرحات، فطريات، ألم، صعوبة في البلع، جفاف العينين، عطش وتبول زائدان، أو تغير واضح بعد دواء جديد. ولا تستخدم حلوى سكرية أو حمضية كحل للجفاف، خاصة قبل النوم. ولا توقف دواء موصوفا دون استشارة. ولا تفرط في شرب الماء إذا كنت ممن لديهم تعليمات طبية بتقييد السوائل. ولا تتجاهل الشخير الشديد والاختناق والنعاس النهاري، فجفاف الفم عندها قد يكون مجرد طرف الخيط. وفي النهاية، جفاف الفم ليلاً ليس دائماً مشكلة خطيرة، لكنه ليس تفصيلاً صغيراً يستحق التجاهل أيضاً. فاللعاب الذي لا ننتبه إليه في النهار قد يكون الحارس الذي نفتقده ليلاً، وتكشف خسارته سبباً يحتاج إلى علاج. اكتب لي في التعليقات: هل تستيقظ ليلاً بسبب جفاف الفم؟ وهل يصاحبه شخير، دواء معين، أو عطش شديد؟ اشترك في القناة واضغط الإعجاب، وشارك الفيديو مع من قد يعتبر جفاف الفم أمراً عادياً، بينما يحتاج فقط إلى أن يفهم رسالته. وتذكر، المعلومات الواردة في هذا الفيديو للتوعية فقط، ولا تغني عن استشارة الطبيب أو طبيب الأسنان في الحالات الخاصة أو المستمرة.